وقبل ما تكمل جملتها قال لها يا عايبة بعد كل هالثقة اللي نحن أعطيناك إياها، وقوصت 3 طلقات بصدرها. قوصها؟ يعني خلص عليها؟ يعني عم تقلك قوصت 3 طلقات على صدرها، معقول تضل عايشة يا عمتو؟ أيوة أنت تخبريني شو عملتي؟ عمتو أنا شو بدي أعمل؟ أنا هبط قلبي من صوت الرصاص ومن المنظر اللي أنا شفته، بعدين صرت أعيط ونط مثل المجنونة. سلامتك يا عمي، ألف الحمد لله على سلامتك. ريحني ما قوصك أنت كمان. ليش خالته سلمى عايبة كمان؟ لا جدو، شو عم تحكي أنت؟ خالتك سلمى من أطهر البنات، بس عمتك تقصد يعني لما بيكون الواحد فاير دمه ما بتعرف شو بيتصرف شو بيساوي، مشان هيك عمتك ألفت عم تطمن. معقول يا جماعة؟ معقول جريمتين قتل بأسبوع واحد بالبناية؟ لا والغريب إنه الجريمتين صاروا بسبب العرض والشرف. يا لطيف، الله يجيرنا من الثالثة. الله لا يقدر. يلا حبيباتي من أهله. ومنين حصلت على المسدس؟ مسدس المرحوم أبي، كان مساعد أول بالشرطة.